سلام طعنا هبلنا خورات خطاتلتي تجري ستريم ميديا نسع زولنا واناون حدشتن حبريتات حيزنا لكم قريبنا لنا نمكتتالكم بخبر بمعدام كاندي زعواتاتهم كنا لكم أب كبابي مايك نطال كبير حدقة مكينة أقات إمالهم نسعو دما هسوس ناي حقوزنا صعويتون قريبالهم أب مقالة تدالو فولي مدرق حزون يغطلي زلهم نايزي زرزرن علتاو معبالنون كلون نايوم جنرال تادس ورده أو قداي حوحات ملكيتهم حدش ملختي حليفهم اللو نسعو دما تقاومتات حزلهم اللو زرزر كلون نايوم سراوي تقرايو كماندو إيمرغ اللهم نايزي زرزرون حزنا لنا أب دي بي كل تشحن عسران شوعتنا عامة فرنجي حدش ممرحيتات توسيخ اللو أي تخيدانا أمنا أو هلونا تقراي عملكيتو حدش ملختي أحليف اللهم ني جنرال تساركانن أي تقيتاتشو ردان زملكت حوريتاون وسيخ اللهم ودبنا تقراي حزهون أو قداي زوصو بوليسي بادو حدش ملختي يحليف اللهم بركزولو أولات بحرا مريت زنور وغنه ناب تقراي كمزاعتو تقليص اللهم تمالي لعلي سالاسان حمشتن كمزاعتو استحبر خوينو لو مزاعتو دما زتفلالي حلفنا زلو مخانم تقليص اللهم حلفنتهم بزرزر حيزنا يلنا كبرات تخطاتلت تقراي ستريم ميديا نايزوم كنسمعكم زصنحنان كالوتن زرزر حيزنا لكم ولنا نمكتتالكم بخبر بمعدام ناب زرزرون كنسكركم سناي مكتتال أب كبابي مايك نطال كبير حدقة مكينة خمزقات أما تقليصو هسوس حاجز هيوت هاد حندماز أو عيد تغيرلو كاب مايك نطال حلف فيلكا أبزلو قلقلت ورعي حدقة مقلبات مكينة خمزقات أما كاب فلفلاتنا زرقاقصنا يو خوينو أو هيوتن نبرتن زسعو حدقة زملكت حوريتا زاقيد عبيدنا يبزحن ببركة تقراي كايد زغني وفري حوحات متقاللي أب مغلي كايد كمزل تقليصو مغصلتا ببخواوي استفالالي كفالات حبرة سبن زساتفق كايد نايز انح وفري بهيراوي حدنت زخونة بهيراوي هزواو كونفرنس لومي أو كتما مغلي جميرو لهم عبت خابي لومي جميرو نخلت معالتا زسالت مدرغ هزواوي كونفرنس نبهيراوي حدنت تقراي بزبل سيامة زسالت يوم اتمدرغ برازيدن جيزيام محدات تقراي ليتنال جنرال تادس وردن أبو ودو حوحات دكتور دبرتسين قبر مكايلن حويسو أبلات ماخلاي كوميتي ودو حوحات لعلوة مرارحة سراوي تقراين قالوت عدو ما تقايشن ترخي وملو تواهيل الله إذا خمزين نهالوه جنرال تادس ورد دما عبت من رحم الإختي أحليفهم يوم برزيدنت تادس ورد إزي عوين نبارن ناي كلنا آسر زلو ودو حوحات دحننتن قصالنتن كرقاقز كل زكاة لنا مقبر نور متحاسن تيكونس حالفنتن قبون كمزلنا قلت كخون اللو زبل ملختي كحلفي أم تسمعهم تجري عتيات خبزلا كل مداوي تجمعن موسادما متن خار حد التجارو أزيو والساني مخانو زت حساسو بريزيدنت تحدث ورده هو حازد حنن زحم من بناوشت أكلات يكبرون وسيخم يوم هو حاد كدحن وي كتفق زخر بوشتون بأولاتن كوينو وحاد قتيمو كابزلو محنقات وطيو عبيين نبارن ناي كلاتنا أثر زلوان بارتي دحنتهم أطفالنتهم كرقاقف كل ذكر لنا مقوار نور متحاسن تيكونس حالفنتن قبون كم زلنا قلتك خون الله عبز قداي مسارات غيرهم زوقسو قال وغنات دما بريزيدنت تادس وردن اتي منغستنت حاده ودبن حواويسكا ناي مخاد حماق لمدي كاب غبر حليفو باندوت مرغغاصو معرنت تغارو زرغغص ايكونن زبل كستات يقربلهم سراوي تقراي كوماندو يسلطنالهم اب ارمي 13 دحري حيال صعصعون ناي سلطنا خفلي غيزي صباح سنبت مالتون 25 مسكرم 2018 عامه مرت نممراق اب مدلاو كمزلو تحبيرلهم حيال سلطنان زكايد ارمي 13 TDF سراوي تقراي مالتيو ياو صباح على تمرقوا بقي الله سلاسي كلهم ناي TDF فتوتن دقفتن زغنكم مكوع دسبلك عيدكم سنايتم نيتكم تقلصوا لي دابو تقراي بدقات غبيرة ختنبريا
زي حقاو ገንዘብ ሒዙ ዝተረኸበ ተጠርጣሪ ኣብ ትሕቲ ቀይዲ ውዒሉ ኮሚሽን ፖሊስ ከም ዝሓበሮ ኣብ ከተማ ኣክሱም ጣብያ ክንደያ ኣስታት 7000 ዘይ ሕጋዊ ገንዘብ ሒዙ ዝተረኸበ ተጠርጣሪ ብፖሊስ እቲ ከተማ ቁፅፅር ውዒሉ ይፃረ ከም ዘሎ ንመምርሒ ፖሊስ ዞባ ማእከል ትግራይ ዝለኣኾ ሓበሬታ ኣረዲኡ ክብል ገሊጹ ኣሎ። ኣብ ዲቪ 2027 ዓመተ ፈረንጂ ብነፃ መምላእ ከም ዝተረፈ ተገሊጹ ድሕሪ ሕዚ ዲቪ ሎተሪ ንምምላእ ወይ ድማ ግሪን ካርድ ሎተሪ ንምምላእ መመዝገቢ $1 ዘኽፍል እንትኸውን ነቲ ዲቪ ሎተሪ ዝወፅሖ ውልቀ ሰብ ንናይ ቪዛ ኣፕሊኬሽን ድማ $330 ዝኽፈል ከም ዝኾነ ተሓቢሩ ዲቪ ሎተሪ ንምምላእ ክፍሊት ምሕታት እዚ ንፈለማ እዋን ከም ዝኾነ እውን ተገሊጹ ኣሎ። እቲ መመዝገቢ ክፍሊት ዘይምለስ ኮይኑ ኣፈጻጽሙ ብኤሌክትሮኒክስ ከም ዝኾነ ድማ ተመላኺቱም ናይ 2027 ዓመተ ፈረንጂ ዲቪ ሎተሪ ብኣቆጻጽራ ፈረንጂ ካብ ወርሒ ጥቅምቲ ክሳብ ወርሒ ሕዳር ምምላእ ዝከኣል እንትኸውን ኣብ መጻኢ ኦክቶበር 16 2025 ዓመተ ፈረንጂ ወይ ድማ ብግእዝ ኣቆጻጽራ ጥቅምቲ 6 2018 ዓመተ ምህረት ጀሚሩ ተግባራዊ ከም ዝኾነ ተገሊጹ ውጽኢቱ ድማ ኣብ ጉንበት 2026 ዓመተ ፈረንጂ ማለት እውን ጉንበት 2018 ዓመተ ምህረት ከም ዝዝርጋሕ እዩ ተነጊሩ ዘሎ። ኣብ እዋን ምዝገባ ዝግበሩ ሕግታት ዘለዉ እንትኾኑ እቲ ቀንዲ ጥንቃቐ ዝግበረሉ ነገር ዝተባሃለ ድማ ንፈተንቲ ዕድሎም ብዝበዝሕ ዘውድቐሎም ዘሎ ኣብ ጣዕማ ፎቶ ይብል ፍልፍል ሓበሬታና መነፅር ወይ ድማ ግላስ ዝተገበረሉ ስእሊ ውድቂ ከም ዝገብሮ እውን ኣፍሊጦም ኣለዉ። ብተወሳኺ ርእስኻ ዝሽፍኑ ከም ቀዊዕ ጥምጣም ወይ ድማ ሻርፕ ነገር ወዘተ ከም ዘይፍቀድ እውን ኣመልኪቱ እዩ። ኣይተኺዳን ኣመነ ኣብ ህልውና ትግራይ ከም ተጋሩ ሓቢርና ክንቃለስ ኣለና ኢሎም መራሕቲ ከም ድላዮም ይቕየሩ ምስ መራሕቲ ኣንፈትና ኣይቕይርን ንሕና ድማ ሸኻልና ኣብ ረብሓን ውሕስነትን ትግራይ እዩ ክብል እውን መልእኽቲ ኣሕሊፉ ኣሎ። እቲ ናይ ሕወሓት ኣተሓሳስባ ንሱ ትማለይ ንቕበሎ ሎመይ ንቕበሎ ፅባሐይ ንቕበሎ ክንቃለሶ ኢና ከም ተጋሩ ኣፍታና ህልውና ግን ምስ ሕወሓት ጥራሕ ዘይኮነስ ምስ ኩሉ ትግራይ ክንሰርሕ ኣለና ኢልና ከም ውድብ ደምዲምና ዝሓደርና ኢና 8 ወርሒ እውን بدحرية زنورة ناي كل تعمت قلسون هزون نغصالون كومي مش واحد راح يكون نزل كله زي الرأي هذا يزلك زخونة تقرأين تحرليو مش خوينا نسرح هاي عزوان بلتقنا تحزيل أن تقرأي وقع عند تحريل يفتح لنا نحن له نقالص أمريرنا مالتي فنحنا ورأسنا زلوجن تقرأي كم يترحاني نحو واحد مقالص بوتا يدلي أنا بلتقنا نحزم زخوين جن تاي ترجم الله نحو واحد مقالص منو ترجم يقول ونادو حوحات يكونن معراب تقرأي زور حوحات يكونن تكانو سيت تقرأي زدفر حوحات يكونن جنوسايد حدا مليون زفصل ناي مرحنة ورقة الله ممرحي كألن أتحساسوا أو تزابعيو فتح خصفنا كألن ناي تجارو ناي نوح جزء كرايسيس كرداي كألن مواضعنا فلت كألن ينتناشو زي حدا نجاري مش تاو قالسيو ጉዳይ ተማዛበልቲ ጉዳይ ሰውነት እንበር ጉዳይ ፖለቲካ ይኮነን ክብል ውድብ ናጽነት ትግራይ ተሐሳሲው ውድብ ናጽነት ትግራይ ኣብ እዋናዊ ኩነታት ትግራይ ምስ ምምላስ ተማዛበልቲ ዳላውነት ግዛት ትግራይን ዘለዎ መርገጽ መልኪቱ እዋናዊ መግለጽ ይወሎ ኣብ ወንበር እቲ ውድብ ዶክተር ደጀን መዝገበ ጉዳይ ተማዛበልቲ ጉዳይ ሰውነት እንበር ጉዳይ ፖለቲካ ከም ዘይኮነ እንገልጾም ተማዛበልትን ስደተኛታትን ኣደዳ ሓደጋን ሞትን ሰቃይን ይኾኑ ብምህላው ምስ ኣደራደርቲ ስምምዕ ሰላም ፕሪቶሪያ ዲፕሎማስያታት بموداد وحس بزخانة مجدي كملسو كسرح كم زلوا بمحبر جزات تجري عب مرجعات دما بحدا ودكو سنية ولن ونيلهم بسنكي أفعلاي بوليتيكا وأمنت زبطات نزلوا عقمتات تجري نوع عدم كملسهم بر زي كون سماسم على من مهاب نتجري هزمان كم زي ربح كستخلون كم زلون مرجع ودون كم زخانة جليسهم دكتور دجن مزدبة كم ودو عب تجري زلوا أجمع زفتح ببوليسي 00 عرقن بهراوي مردد أن مخانون كم ودو زلو مرجعي حزون بوتو خمزلو جليسهم يوم لومون بركت زولا عبالات حرام مريتنا في تجري كم زتمولسو تحبيرو لومون جو 24 مسكرم كلتشحن 10 شمونتن عامة مرات شمونت عتقات كاب عفار تملي سمولو يبلو في الفلاتنا كفل سراويت جميرو كساب رجمنت مرار حذر كوا مخانم دما حبيرو ملو كابتوم ناف تجري آتيوم زولوهم نقالي ام دما هفتوم تحدث استوهالة مكتل كفل سراويت زخانة بره عباي كندياز بهال دما ناي سنترال سليا قبرسلاسي ولد سلامة
ወልደ ገብርኤል አዛዚ ረጅመንትን አሸናፊ ኃይለ ማርያም ካሕሳይ ረጅመንት ዘመቻን ካልኦት 4 ድማ ሓላፍነት ዘይብሎም ተራ ተጋደልትን ናብ ትግራይ ከም ዝተመለሱ ተገሊጹ ዘሎ ክቡራት ተኸታተልቲ ትግራይ ስትሪም ሚዲያ ነሳዕ ዝወልናዮም እዋናውን ሓደሽትን ሓበሬታታት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም ንምክትታልኩም ካብ ልብና መስግን ሰላም ንመላእ ህዝቢ ትግራይ ሰላም ንኹሉ ወዲ ሰብ